السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفى وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد۔ آج کا ہمارا ٹاپک اللہ رب العالمین سے نا امید کر دینے والے شیاطین کو ہلاک اور برباد کر دینے والا ٹاپک ہے۔ آج کا ہمارا رقیہ ان لوگوں کے لیے خاص ہے جو ذرا سی تکلیف پریشانی کے اندر مبتلا ہو کے اللہ رب العالمین سے نا امید ہو جاتے ہیں۔ شیاطین اتنا نا امید کر دیتے ہیں کہ اللہ کے اوپر یقین رکھنا وہ بھول ہی جاتے ہیں۔ وہ بھول جاتے ہیں کہ یہ بیماری، یہ تکلیف اللہ کی طرف سے آئی ہے اور اللہ ہی اسے دور کرے گا۔ تو جو لوگ اللہ رب العالمین سے نا امید ہو چکے ہوں وہ اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سنیں اور اللہ پر کامل یقین رکھیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں تمام قسم کی پریشانیوں سے اور بیماریوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے ہمارے اوپر سے تکلیفوں کو، دردوں کو، پریشانیوں کو دور کرنے والا، وہ اللہ ہی ہے۔ یہ شیاطین ہے جو وسوسے ڈالتے ہیں اور ہمیں گناہگار کرتے ہیں، اللہ سے دور لے جاتے ہیں۔ تو ہم نے ایسا نہیں کرنا، شیطان کو کامیاب نہیں ہونے دینا انشاءاللہ۔ ہم نے اپنے اللہ کا در نہیں چھوڑنا، اللہ سے مانگتے رہنا ہے، کسی بھی حالت میں ہو اللہ سے مانگیں گے انشاءاللہ اور اللہ عطا کرے گا۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب۔ ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب۔ ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ متاع قليل ثم مأواهم جهنم، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد۔ متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد۔ متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ قل متاع الدنيا قليل، قل متاع الدنيا قليل، قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا۔ قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا۔ قل متاع الدنيا قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد۔ قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن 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 قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أن جاءهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. فلما أن جاءهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. فلما أن جاءهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متاع قليل ولهم عذاب أليم. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت متعناهم سنين. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يمتعون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يمتعون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أفرأيت متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يمتعون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أعوذ بالله من الشيطان. أفمن وعدناه وعدا حسنا أعوذ بالله من الشيطان.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تمتعوا بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار قل تمتعوا بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار قل تمتعوا بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. ويا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون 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 كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
الله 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 ربي لا أشرك به شيئا الله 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 ربي لا أشرك به شيئا الله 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 ربي لا أشرك به شيئا ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم اللهم أدخله الجنة اللهم أدخله الجنة اللهم أدخله الجنة اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني